هنخش دلوقتي حي من اصعب الاحياء اللي موجوده في مومباي عاصمه الهند. الحي بيقولوا خطر. يا نهار ابيض. حي ضرافي سلام. الحي ده يا جماعه بيسكنوا تقريبا مليون بني ادم، وهو حي صغير جدا ما بين شارعين ممكن تتمشاه كله. وتخيل يسكنوا مليون بني ادم. كان كارثه وقت الكورونا، وكان اعلى اعداد الكورونا كانت جايه من الحي دوت. الحي بيقولوا خطر. هنخش ونشوف الناس عايشه ازاي، بيتعاملوا ازاي، بيرحبوا بالناس اللي من بره ولا لا. كل ده هنشوفه النهارده في فيديو النهارده. فقبل ما نبدا الفيديو يلا ادونا لايك وشير، وخلونا نوصل بالفيديو ده ل1000 لايك ونقدر. يلا بينا. وصلنا الحي من اصعب الاحياء هنا في مومباي عشان كذا حاجه. الناس خوفونا من الحي لان شكله فعلا مرعب من بره، ويعتبر من اكثر الاحياء شعبيه. فالواحد بصراحه مقلق وبيحسبها 1000 مره قبل ما يخش مكان زي دون بالمعدات بتاعته وكل حاجه. لكن الميزه ان كل السكان بتوعه مسلمين. ولما سالت I can walk inside? Yes, you can. Okay, no problem? No problem, you are safe. Really? Yes, yes. Thank you. الناس بتقول لك لا الدنيا امان وما تخافش من اي حاجه وامشي براحتك. فهنخش ونشوف التجربه. احنا مش هنمشي على السمع بس، مش هنمشي على المناظر والاشكال بس، احنا لازم نخش ونشوف ونجرب وربنا يستر. متحمس جدا ان احنا نخش. يلا بينا. البيوت بسيطه جدا جدا تشبه للعيشه شويه. الراجل بيعمل شاي كرك ومشغل موسيقى. بس يا جماعه دي شوارع عندهم قد ايه؟ الشارع قد ايه؟ ده شارع ده يدخلك البيوت جوه. ده بيت، بص السلم بتاعه عامل ازاي؟ طلعك على بيت فوق. اماكن ضيقه جدا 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 وبسيط. كل دي بيوت يمين وشمال. بصوا كمل كده، ده باب بيت، سلم يطلعك على بيت، سلم تاني، ده بيت تاني، سلم تاني يطلعك على بيت. زحمه بطريقه رهيبه رهيبه رهيبه. بوابه بيت تاني. بصوا البيت فين؟ جنب البيت، لازقين في بعض. يا نهار ابيض يا جدعان، ايه ده؟ بص بص بص، باب بعديه. كل متر فيه باب. احنا نعتبر في الشارع الرئيسي اللي هو السوق بتاع الحاجه. ده اوسع حاجه عندهم. لسه بنتمشى. بص الدكانه دي قد ايه؟ بص السوبر ماركت دي. شفتوا؟ لقينا واحد بتاع شاي نشرب عنده. الو. شاي بقى ايه؟ على مزاجك. واحد شاي جه. اجواء عالميه. نشرب شويه شاي ونكمل لف في الحي اللي عجبني والله الحي يعني. بس هو والله يعني الناس عايشه ازاي؟ في صعوبه في العيشه يعني، فاهم؟ هو لطيف ماشيين بنتمشى وبنتفرج، بس الناس دي حياتها اليوميه عامله ازاي؟ ساكنين جوه الغرف عامله ازاي؟ احنا ما دخلناش جوه، بس الناس دي عايشه جوه المكان ازاي؟ لان خلي بالك كل اسره عايشه في اوضه، واللي فوقيها دي اوضه بتاعت اسره تانية، وهو اخرهم دورين هنا، والاسقف زي صفيح. فالحوار بصراحه صعب مش سهل. تعالوا نشرب شاي بس الاول ونشوف بعد كده قصه ماشيه ازاي. بس مش حاسس بقلق في الشارع يعني. انت ماشي الدنيا تمام، الناس بتهزر معاك بتضحك معاك، مفيش قلق من الناس اللي موجوده يعني. الناس كلها مسالمه. دخلنا فرن بقى عندهم. على المخبوزات. جامدة جدا جدا جدا. أجواء عالمية. كده جرب واحدة، قال لي خد جرب. جود، حلو قوي. دخلنا جربناها جامدة جدا. السلام عليكم.
بص بيتكلم عربي. انت منين؟ السلام عليكم. عليكم السلام. Where are you from? From India. You from India. Speak عربي. UP. بتتكلم عربي؟ عربي معلوم. ازاي؟ سعودي؟ سعودي جدا. رياض؟ رياض جدة جدة. دمام آه. عين كفيم بريدة. نعم. ايش هذا؟ بسكت بسكويت؟ هات واحد. كل. بسم الله. جميلة ما شاء الله. ناس كريمة قوي هنا. تيجي زيارة. زيارة ايوه. بسكويت جميل. هم هنا بقى بيعلبوا. بصوا بيعملوا قياس للبسكويت اللي مطلعينه ده كله. بس جامد بصراحة قوي. شكرا. عفوا. اسمك ايه؟ محمد. محمد. ما شاء الله. اجواء عالمية 100%. الناس جميلة جميلة. في بقى ده علم باكستان ده ولا ايه؟ يا نهار اسود. ودونا في داهية والله الناس دي. عايز اوريك كمان حاجه هنا في الحي، في عماير زي كده على اطراف الحي. بصوا الشبابيك والبلكونات الحديد عامل ازاي عليها. بصوا المنظر. دايما لما بنشوف المنظر ده يبقى نسبة الأمان مش أحسن حاجة في المنطقة. شفناها كتير في أفريقيا وكانت الأمان صعب جدا جدا هناك. شفناها تاني في الحي ده في الهند. بص يا جدعان، بيقول لي ان هنا دي غرفه ودي غرفه اللي فوقيها. انا مش مصدق. ورينا عامل ازاي. هاو This one big and this is small room. Only small. this room and this another room. Yes. So two family here. Yes. أسرتين في حتة في 2 متر. في 2 متر. هنا وهنا. غريبة جدا. Too small ها. Yes. and also the same. Yes. بصوا يا جدعان، ده احسن سوبر ماركت عندهم. ده this the best market ها. فيجيتابلز. بصوا يا جماعه، ده اجمد ماركت عندهم. بطاطس. فبيقول لك ان في درافي الاسعار رخيصه جدا، الاكل رخيص جدا. ده احسن ماركت عندهم. الناس كلها بتيجي تاخد من هنا وتوزع في بقيه الاماكن. فعشان كده ما بيحبوش يتنقلوا بره الماركت. واتس يور نيم؟ My name Danus. دانوس. Yes. فدانوس لف معانا شويه. دخلنا هنا الممر ده ودخلنا كمان المكان اللي ورايا ده. مكملين this room but not occupied. اوضه واوضه ثانيه فوق. هو هنا المسموح بيه في المبنى اوضتين فوق بعض، وكل اوضه بتشيل اسره اهو زي كده. يا نهار ابيض. ناس بتغسل في الشارع. شارع ايه؟ وفي شارع؟ الممر ضيق جدا. كلاب قاعده في الارض. لحظات من الرعب. بصوا ده كده سلم يطلعك على اوضه فوق، وفي اوضه اهي. هنا مش شقق، هنا اوض. بص تاني الممر عامل ازاي. الممر عامل ازاي. هوديك على اماكن تانية وهكذا وهكذا. يا نهار ابيض، دي قصه تانية. شبكه عنكبوتيه جوه المباني دي. مباني ايه؟ الحوار صعب جدا بصراحه. حوار صعب جدا. والناس عايشه لازقه في بعض وريحه صعبه جدا. يعني من اصعب الاماكن اللي شفتها في اسيا كلها لغايه دلوقتي. طبعا اسيا مشهوره بالاماكن اللي شبه كده، لكن الحياه هنا فعلا صعبه. بصوا السلم ده يوديك اوضه فوق اهي، والسلم ده يوديك اوضه تانية جنبها فوق، ودي اوضه اوريدي تحت، وهكذا. عايز اقول لكم من اشهر الافلام اللي اتعملت عن المنطقه هنا هي سلام دوج مليونير، اللي انتشر بطريقه رهيبه جدا عن الشاب الصغير الهندي الذكي السمارت جدا، واللي كسب الجائزه بتاعه المليون. لكن كان في مشهد مؤثر جدا في الفيلم دون. ازاي اسره خلت طفل صغير من الاطفال يبقى يفقد البصر عشان بس يشحتوا بيه ويدخل لهم دخل احسن من الاول. حي بسيط وفقير، وطول ما انت ماشي فيه مؤثر بصراحه. يعني بتتاثر جدا الناس عايشه ازاي، وعلى الرغم من كده الناس عايشه ومتعايشه ومبسوطه ومش عايز تخرج بره. يقول لك لا هنا ارخص كتير من اماكن تانية بره. بياكلوا البتاع ده عشان يعمل لهم دماغ حلوه. علي الدماغ. ها هاي. اوكي. نو ها ماي فريند نو.
اوعى. ده زي العسل والله العظيم. بيندغوا بتاع كده فيها توباجو وورقه شجر بيلفوها فيها، تمام، وايه بتعلم دماغهم شويه. تقريبا بقالي ساعه بلف في الحي، مش عايز اخرج. انت عمال تشوف ناس ودنيا عماله تجيب ناس وتودي ناس، ثقافه مختلفه، الناس شكلها مختلف، وهل هم مبسوطين ولا راضيين ولا ما تفهمش يعني. حوار غريب بصراحه، حوار غريب وبسيط. احلى حاجه في الحي ده البساطه، ناس هاديه، معظمهم مكشر شويه، بس يعني ايه مريحين دماغهم. هي بقى خلاص، هي الدنيا كده، هي اخرها كده. يلا هنتمشى شويه كمان وبعد كده نخرج بقى من درافي سلام، الحي الافقر في الهند كلها. الناس هنا بتكسر جوز الهند زي ما انتم شايفين. بص بيكسر جوز الهند. Where is the water? No water? No water inside. Inside? جيب لي حته. قول له جيب لي حته. ايوه يا سلام. Thank you so much. Eat like this? Yeah. No problem. بسم الله. Good. الاجواء صعبه شويه، الناس عايشه حياه بسيطه جدا. ما اعرفش هم خرجوا من الحي ده قبل كده ولا لا، بس فعلا الحياه صعبه جدا جدا هنا. احنا ماشيين عادي بعد ما خلصنا الفيديو. الراجل قال لنا تعالوا اشربوا معانا شاي. One chai. One chai. Sit down. يلا بينا. يا اسطى انت بتعمل ايه يا اسطى هنا؟ انت وات ار يو دوينج؟ وات ذس؟ شباتي؟ براتا؟ واحد براتا. متعبه الهند في سفرها، خصوصا لو ماشيين بقى مع اللوكلز ومع الناس وفي القطوره وفي المواصلات. الدنيا مش سهله ومش احسن حاجه، لكن لو هتروح الاماكن التورستيك بس، الهند فيها حتت جامده جدا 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 جدا، تستاهل الزياره، تستاهل طريقه السفر. هنقولها في فيديوهات جايه، ازاي نسافر الهند بطريقه سهله وبسيطه، ونتعامل ازاي مع الناس ومع الاكل ومع كل حاجه. الاكل صعب شويه لانه بهارات عاليه جدا جدا فيه، الشطه عاليه جدا جدا. احسن حل في الانتقالات انا شايف ان هو الاتوبيسات بتاعت بالليل، لان انت بتبات في الاتوبيس، تصحى الصبح في مدينه جديده، مع مغامره جديده، مع اماكن جديده. الجزء بتاع الشمال او جنوب الشمال فيه حاجات كتير جدا حلوه. دلهي كانت لطيفه جدا، اجرا كانت حلوه جدا. كمان الجزء بتاع فارناسي هي مدينه دينيه الى حد كبير، فيها شعائر مختلفه عن حياتنا وعن ديننا وعن ثقافتنا وعن تقاليدنا. عملنا فيديو عنها بالتفصيل، اللي ما اتفرجش عليه يرجع يتفرج عليه، وهحاول اسيب لكم اللينك بتاعه هنا فوق او هنا او هنا. الهند غنيه جدا بالثقافات، وغنيه جدا بالديانات، وغنيه جدا بكل حاجه، لكن هي فعلا من اصعب الدول في السفر شويه. والاكل سبايسي قوي، نار نار نار. نشرب شويه بقى تصدع تكر. ثانك يو. جت لنا البراطه. البراطه عندهم بقى ايه، من الحاجات السهل الممتنع، اللي هو حته عجينه ولا فيها بقى سبايس ولا فيها هري ولا هلك ولا اي حاجه، مع شويه شاي والدنيا ماشيه. بعد ساعتين تقريبا جوه الحي الحمد لله خرجنا بالسلامه، ما واجهناش اي مشكله جوه الحي. الناس جميله جدا، بسيطه جدا على طبيعتها. يا رب يكون الفيديو عجبكم وخلص بسرعه للاسف. ما تنسوش تدعمونا كالعاده بلايك واشتراك في القناه، لسه فيديوهات الهند مكمله معانا، فما تفوتوش اي حاجه من الفيديوهات اللي جايه. شكرا على الدعم الجامد قوي الفتره اللي فاتت، وخليكم معانا. Thank you so much. Thank you. Bye bye.